حمود بويه، راح نروح لبغداد. زين، احنا هسه بالزبير. شو البارحة مطرت الدنيا بالليل، شوف لنا اليوم الجو شنو. ها بويه، شنو صاير؟ شنو صاير؟ ثلج. عوف الثلج والهواء. العجاج تقدم، باع العجاج. هاي شنو؟ تراب، عواصف، انضرب العراق، عواصف وتراب. العرس خلص بعد. اي، راحت العالم، كان غير صارت، العرس خلص. بس احكي لنا هذا الجو شنو لون الدنيا؟ ابوي، ها الدنيا شنو لونها؟ صفرة. بس تعال، ها ما لابس، تعال. الدنيا تراب حميد. هذا الجو ينشاف بالشارع؟ ما ينشاف، الله الحافظ. نرجع لبغداد وعلى الله.